كانت بعيني واحدة، بشرع قلبي أربعة. جميلة قصيرة ضاحكة ظننتها مقنعة، خجولة بضحكها والعين تلمع مدمعة. قصتنا دقيقة مرت بجنبي مسرعة، أروي لكم قصتنا في صدفة في الجامعة، ومريت مرة على القسم متصادفين بدورة. حلوة وجميلة بكل كتر من الحلا مسطورة، الوجه قمرية مسه، والشفة مطبوعة طبع، والعين أحس محفورة. أرد أحكي وياها استحي يا بابا، فك للحكي والخجل لاعب دوره. وقعت كتبها ودنقت، لميتهن كل الكتب وانا قلت مشكورة، واندارت ورأسا مشيت، والروح احسها تفرفحت. صحت لها دارت باوعت، قلت لها يل مستورة. وهنا كضان الخجل، قالت لي امر بالعجل، قلت لها لا عفوا ترى متدمرة التنور.